دائما أنا لا أتفاعل بأي عربي يكون موجود في مجلس النواب أو في الكونغرس أو في الإدارة الأمريكية. اعرف أنه أي عربي يصل إلى هناك سوف يضع السعودية ومصر والأمة العربية والإسلامية هي عدو أول. المثال على ذلك رشيدة طليب والهان عمر وهوما صالح اللي كانت مع هيلاري كلينتون، كل هؤلاء مع النكسات التي تعرض لها التنظيم على يد المملكة العربية السعودية وعلى يد مصر وعلى يد الإمارات، يحلمون في أنه بايدن إذا جاء يعيد هذه الموجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا في تحولات. حلقتنا هذه الليلة حلقة دسمة جدا ومليئة بالمعلومات، ولذلك أرجو من الجميع المتابعة لنهاية الحلقة. هل ستخسر السعودية إذا خسر ترامب؟ ولماذا هذا الاهتمام للأخوان بدعم بايدن وبالانتخابات الأمريكية؟ في الحقيقة الانتخابات الأمريكية كل دول العالم من أكبرها في الصين وروسيا شرقا وحتى كندا والمكسيك في الغرب تهتم بالانتخابات الأمريكية، لكن الغريب أنه حزب أو تنظيم الإخوان، التنظيم الدولي للإخوان وما بين قوسين المسلمين، هذا الاهتمام في الحقيقة يجعلني أبدأ به قبل أن أبدأ بالسؤال الذي طرحته: هل ستخسر السعودية إذا خسر ترامب؟ الإخوان ظلوا طوال عقود يشنعون على الدول العربية كلها بأنها عميلة لأمريكا وعميلة للاستعمار وعميلة للقوى الاستعمارية وهذا القبيل، حتى زرعوه في مخيلة كل الشبيبة العرب. لكن في الحقيقة لما تبحث قليل تكتشف مفاجآت كبيرة جدا. عارفين برنارد لويس؟ ما قد مر عليكم خريطة تقسيم الشرق الأوسط والشرق العربي، وفيها تقسيم للسعودية وتقسيم للدول العربية كلها وللعراق وعربستان وشيعستان وسنستان وكردستان. السعودية مقسمة للشرق والغرب والشمال والجنوب. عارفين هذا برنارد لويس؟ هذا مؤرخ يهودي مهتم بالشأن العربي، هذا الذي نسق لقاء الإخوان التاريخي مع الرئيس الأمريكي إيزنهاور عام 1953. برنارد لويس نصح وزير الخارجية آنذاك جوزيف دالاس الظاهر، وكان أيضا شقيقه ألان دالاس وكيل أو مدير الاستخبارات المخابرات الأمريكية المركزية، بتنظيم لقاء للإخوان المسلمين وتجنيدهم وتأسيس التنظيم الدولي وتنظيم هذا اللقاء مع إيزنهاور. إيزنهاور اجتمع مع الإخوان، مع وفد من الإخوان. مين يرأسه؟ يرأسه شخص اسمه سعيد رمضان. سعيد رمضان هذا زوج ابنة حسن البنا مؤسس تنظيم الإخوان. احنا نعرف أنه تنظيم الإخوان أسسته المخابرات البريطانية، لكن تلقفته الولايات المتحدة الأمريكية ليؤدي دورا وظيفا في المنطقة العربية، وفي مو بس في المنطقة العربية، وفي أوروبا وفي روسيا والصين. تستخدم الولايات المتحدة الأمريكية متى ما أرادت زعزعة الأنظمة والشعوب وتثوير المجتمع وزيادة الإحباط والوقوف ضد أي حركة تنمية في هذه المنطقة وخصوصا المنطقة العربية. تخوين الجميع، لغة هابطة. طبعا كانت مراحل تم تأسيس التنظيم الدولي للإخوان، وكان فتحوا له الأمريكان أول فرع له في ميونخ في ألمانيا. مر التنظيم بمرحلة النشر والدعم للوقوف أيضا أمام المد السوفيتي وفي الجهاد الأفغاني وفي أمام أي دولة قومية عربية أو دولة أيضا لها اتجاهها الإسلامي المعتدل مثل المملكة العربية السعودية، محاولة الهمز في هؤلاء وجعلهم دائما في وضع المتهم، حتى وصلنا إلى مرحلة التمكين. مرحلة التمكين هذه ترافقت مع الرئيس الأمريكي الديمقراطي باراك أوباما. باراك أوباما انتقل بالتنظيم من مرحلة النشر والدعم والتمويل إلى مرحلة التمكين. التمكين كان من خلال الربيع العربي. أتوقف هنا حتى أستكمله فيما بعد، ولكن أنتقل للعلاقة السعودية مع الولايات المتحدة الأمريكية، علاقة أمريكا بالسعودية وعلاقة السعودية بأمريكا. في الحقيقة هذه العلاقة أيضا بنيت كدولة، يعني مش تنظيم. كان أول لقاء تقريبا للملك عبد العزيز مع الرئيس الديمقراطي، تصور، مع الرئيس الديمقراطي فرانكلين روزفلت
عام 1945 وعقد اتفاق كوينسي، ثم جدد أيضا هذا الاتفاق في عام 2005. العلاقات السعودية الأمريكية ممكن أنا أشبهها بالجبال العالية في أجواء من العواصف والرياح العاصفة. طبعا هذه العلاقات أحيانا تتقاطع لتكاد تكون متطابقة بشكل يعني كبير جدا يتجاوز 80-90%، وأحيانا تفترق إلى أبعد ما يكون. ولكن حتى بتصاريح رؤساء الاستخبارات الأمريكية الموجودين حاليا أو حتى المتقاعدين منهم أنه لا يمكن لهاتين الدولتين أن يستغنيان عن بعضهما البعض. حالات كثيرة مرت في العلاقات السعودية الأمريكية، ممكن أنا يعني أوجزها باختصار بسريع. السعودية تتعامل مع الولايات المتحدة الأمريكية على ملفات ثابتة سوف نستعرضها، وأمريكا تتعامل مع السعودية على ملفات ثابتة سوف نقولها، لكن لا يختلف حقيقة التعامل، لأنه الذي يختلف هنا هي المصالح. في عام 1973 مع نيكسون السعودية قطعت البترول على أمريكا نصرة للقضية العربية فلسطين، ونصرة في حرب أكتوبر للجيش المصري البطل والجيش العربي بصفة عامة الذين شاركوا. أيضا في عام 1982 السعوديون حصلوا على طائرة الأواكس، وهذه ما زالت إلى يومك هذا دول معدودة أيضا لديها طائرات الأواكس، وبعدد يمكن السعودية تكون الثانية أو الثالث في العالم من يملك هذه الطائرات. عام 1986 في عهد الرئيس ريغان رفض الأمريكان إمداد السعودية بصواريخ طويلة المدى أو متوسطة المدى. السعوديون اتجهوا إلى الصين وجلبوا صواريخ رياح الشرق داو فينج 3. كانت صفقة يعني كبيرة جدا ومؤثرة جدا. إلى يومنا هذا أيضا جددوها، يعني جددوا التعاون مع الصين في صفقات أخرى عابرة للقارات يصل مداها إلى 4000 كيلو، وبعض التقارير الأمريكية تقول أنها قادرة على حمل رؤوس نووية. هذه بعض التقارير لبعض مدراء الاستخبارات المتقاعدين. طبعا استمر الموضوع في أزمة الخليج، كان هناك تحالف دولي في عاصفة الصحراء. طبعا جاء ريغان ثم بوش الأب ثم بيل كلينتون 8 سنوات ديمقراطي، ثم بوش الابن، ثم باراك أوباما، ثم ترامب. طبعا هؤلاء ممكن نحسب من عام 1980 إلى عام 20 تقريبا 16 سنة حكم فيها الديمقراطيين أمريكا، هي فترة كلينتون وفترة أوباما. بقية الرؤساء كانوا جمهوريين. السعوديون اتفقوا واختلفوا مع الديمقراطيين ومع الجمهوريين، اتفقوا واختلفوا في قضايا كثيرة جدا. مر أيضا من الأزمات الكبرى في العلاقات السعودية الأمريكية كانت في 11 سبتمبر 2001، ثم بعد ذلك في غزو العراق 2003 السعودية وقفت ضد الغزو، طبعا في مقابل دولة مثل تركيا كانت مؤيدة، مثل قطر كانت مؤيدة. انتقلنا بعد ذلك إلى مرحلة أوباما. وعموما العلاقات السعودية الأمريكية كما ذكرت في بداية الحلقة جبال ثابتة وسط رياح عاصفة، إذا لدينا ثوابت ولدينا متغيرات. أستطيع أني ألخص هذه الثوابت تقريبا في 5 ملفات. ملف النفط، ملف صفقات الأسلحة ومشتروات السيارات والأدوية وخلافه، ملف الاستثمارات المتبادلة، السعودية تستثمر في أمريكا بمئات المليارات، وأيضا الأمريكان يستثمرون في السعودية بما يزيد يعني تقريبا الآن عن فوق 60 مليار دولار. الملف الرابع ملف مكافحة الإرهاب. لا يمكن لأي رئيس أمريكي أن يستغني عن الدور السعودي في مكافحة الإرهاب. الملف الخامس اللي هو دائما يعني نختلف فيه، اللي هو ملف الأمن والدفاع، سواء السعودي أو الخليجي والإقليمي والعربي، ودور السعودية كقوة إقليمية موازية للقوى الإقليمية الموجودة في المنطقة. هذه هي الثوابت التي تجعل أي رئيس أمريكي مهما قال في الانتخابات يضطر إلى أنه يتعامل مع المملكة العربية السعودية. وعادة في الانتخابات الأمريكية هناك 4-5 دول يتم التركيز عليها في أي حملة انتخابية: إسرائيل، السعودية، روسيا، الصين، المكسيك، بهدف أنه هذه الدول ال5 هي الأهم بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية. فدائما يستخدمها الرؤساء الأمريكان أو الذين يريدون أن يدخلون البيت الأبيض في التشنيع على خصومهم الماكثين في البيت الأبيض. ولكن عندما يتسنم أحدهم سدة الرئاسة تبدأ الملفات تتضح أمامه. عموما قبل ما ندخل شوية نتكلم على الفرق ما بين الحزب الجمهوري والحزب الديمقراطي. الحزب الجمهوري عادة هو حزب
في اليمين، في اتجاه اليمين المحافظ، يؤمن بالحرية الاقتصادية والعدالة، يؤمن بالبقاء للأصلح. الحزب الديمقراطي لا، يميل لليسار الليبرالي وللتقدمية وللثورات. هنا نفهم ليش الإخوان دائما مع الحزب الديمقراطي، وتحديدا في هذه المرحلة. أولا، الحزب الجمهوري متشدد في قوانين الهجرة، هذا بالنسبة لحزب الإخوان يقطع عليهم خط كبير جدا. الحاجة الثانية، الرئيس الأمريكي ترامب ربما لو مدد له سوف يضع تنظيم الإخوان كتنظيم إرهابي. طبعا الرئيس ترامب خرج تقريبا حتى عن قاعدة الجمهوريين قليلا والديمقراطيين كثيرا. طبعا الناخب الأمريكي هذا هو الذي يخصنا احنا، لكن اللي يخص الناخب الامريكي، الحزب الديمقراطي يؤمن بزواج المثليين، يؤمن بالاجهاض، في قضايا في الداخل الامريكي، فبالتالي هناك ملفات يختلفون فيها كثيرا في الداخل الامريكي، لكن على المستوى الخارجي في تباين بسيط جدا، لكن يحكموا مثل ما قلت الملفات الخمسة، ويحكموا اتفاق كوينسي بين الملك عبد العزيز وروزفلت، ويحكموا أيضا عقيدة جيمي كارتر. جيمي كارتر رئيس ديمقراطي من عام 1977 إلى 1980 أو 76 إلى 80. الرئيس كارتر وضع عقيدة أنه أمن الخليج والنفط يعد من ضمن المصالح الأمريكية، فبالتالي طبعا هذا كان وقت المد السوفيتي، انتهى السوفيت، ولكن استمر الاهتمام الأمريكي بالمنطقة، لأنه هناك صين وهناك هند وهناك روسيا، كل هؤلاء يستطيعون أنهم ينفذون إلى المنطقة ويحلون كشركاء تجاريين وسياسيين بدلا عن الولايات المتحدة الأمريكية. إذا جينا نحلل الملفات الخمسة هذه كلها وبسرعة، نجد أنه في الطاقة لا يمكن الاستغناء عن المملكة العربية السعودية، لا سابقا ولا لاحقا. حتى لو أنتج الأمريكان ما زالوا تقريبا يأخذون تقريبا 1,000,000 برميل، لكن الأمريكان أصبح عندهم عقلية المنتج الذي يؤمن، وشفناها في الأخير، الذي يؤمن أنه لابد من أسعار عالية للبترول، لأنه لا يريد للصين وللهند أن يأخذوا أسعار رخيصة للبترول في حربه مع الصين. أيضا في هناك حرب تجارية ما بين أمريكا والصين. طبعا السعوديين 80% من إنتاجهم يذهب إلى الشرق، إلى الصين واليابان وكوريا والهند. ملف الاستثمارات، طبعا إذا تتذكرون السعودية مستثمر كبير في الولايات المتحدة الأمريكية، هي أكبر مستثمر أجنبي في المملكة العربية السعودية تقريبا بحصة تتجاوز 60 مليار دولار. بس إذا تتذكرون في 15 مارس 2017 كان الملك سلمان في الصين، وكان الرئيس الأمريكي ترامب تقريبا ما صار إلا 2 أو 3 في البيت الأبيض. في نفس ذلك التاريخ اللي كان فيه الملك سلمان في الصين، ووقع صفقات تقريبا ب70 مليار دولار واتفاقيات تجارية وشراكات استثمارية، كان الأمير محمد بن سلمان ولي العهد في البيت الأبيض. وكان هناك، طبعا هذا كان جاي بعد مرحلة أوباما، كان هناك اتفاق. هل أمريكا مهتمة بالمنطقة أم لا؟ إذا أمريكا ليست مهتمة بالمنطقة فالملك موجود في الصين. إذا أمريكا والولايات المتحدة الأمريكية مهتمة بالمنطقة فوزن المملكة العربية السعودية، وهنا كان الاتفاق الأشهر اللي هو تقريبا 480 مليار دولار استثمارات ومشتروات وكذا. بغض النظر عن الكلام الفارغ اللي يقولوه في الميديا، السعودية أصلا في 40 عام الأخيرة تشتري من الولايات المتحدة الأمريكية من 40 إلى 50 مليار دولار، ما بين أسلحة وما بين سيارات وما بين أدوية وما بين كذا وما بين مدري فين. طبعا تشتري من دول أخرى كثير أيضا. فاستعراض الوزن السعودي، إذا أنتم يا الأمريكان تريدون أن تضمنون زبون لمدة 10 سنوات وزنه 480 مليار دولار، أهلا وسهلا. إذا أنتم عندكم تصور آخر أعطونا هو. طبعا في الحقيقة أنه الأمريكان ما زالوا أيضا مهتمين بالمنطقة، واتفاقية ل10 سنوات بالاستثمارات، من ضمنها صفقات أسلحة، ومن ضمنها الاستثمارات السعودية الأخيرة اللي في خلال شهر حققت أكثر من 3 مليار 4 مليار دولار مكاسب. طبعا السعودية تستثمر شرقا وغربا. بالنسبة للأسلحة، صحيح عقيدة الجيش السعودي والتسليح السعودي هي عقيدة أمريكية، لكن أنا أقول لكم على موقفين عشان أبين أنه بغض النظر عن من يرأس سدة البيت الأبيض هناك مصالح للمملكة العربية السعودية. إذا تقاطعت مع الأمريكان أهلا وسهلا، إذا لم تتقاطع فالسعودية لديها خياراتها ولديها علاقاتها. في عام 86
الصواريخ، طلبنا صواريخ، وقعنا من أمريكا، رفض الأمريكان، حصلنا على صواريخ استراتيجية. والسعودية هي الدولة العربية الوحيدة التي لديها قوة صواريخ استراتيجية عابرة القارات تصل مداها إلى 4500 كيلو. في 2019 السعوديون طلبوا إضافة إلى منظومة باتريوت، طلبوا ثاد. الأمريكان تمنعوا قليلا. مباشرة تفاوضنا مع روسيا على صفقات S-400، ومباشرة تقريبا خلال أسبوع وافق الأمريكان على صفقة الثاد. فهناك توازن في المصالح، وتوازن لا يريد أي رئيس أمريكي أن يفقد بلد مثل المملكة العربية السعودية باقتصاده الضخم. خلينا نرجع للإخوان والسعودية وللانتخابات الحالية. الإخوان اعتقدوا أن طاقة القدر أو شباك القدر فتح لهم مع هذا الرئيس أوباما. احنا تكلمنا على مرحلة النشر والدعم والتمويل اللي بدأت من وقت إيزنهاور، جاء وقت الربيع العربي كانت مرحلة التمكين. الذي حدث أنه الإخوان لديهم مشروع، ومشروع يتقاطع مع المشروع التركي والإيراني في المنطقة كقوة. يعني احنا عندنا 3 كتل، عرب وترك وفرس في المنطقة هذه. اعتقدوا انه خلاص انه أمريكا تخلت عن المملكة العربية السعودية، بدأوا يحتفلون. يعني هم يحتفلون إذا أصبحت علاقتهم كويسة مع أمريكا، بينما يشنعون على بلد مثل المملكة العربية السعودية أو مثل مصر إذا كان لهم، أو مثل الإمارات إذا كان لهم علاقة استراتيجية قائمة على المصالح مع الولايات المتحدة الأمريكية. بينما هم سواء الإخوان أو حتى اليسار القومي العربي الفاشل اللي أصبح يتحدث بالتركية أو بالفارسية. يعني عبد الباري عطوان أنا أتذكر ذيك الأيام كان فرحان جدا وانتهى، وفرحان بالتحالف الأمريكي اللي مع الإخوانج ومع الإيرانيين. خليني أجي لمرحلة أوباما التي يعتقد الإخوان أنها سوف تعاد مع بايدن. إذا أعيدت نرى كيف تعاملت المملكة العربية السعودية مع رئيس يشبه بايدن. طبعا اللي حصل أنه في عهد أوباما وقع اتفاق نووي تقريبا 2014-2015 تقريبا مع إيران. طبعا السعودية لم تكن راضية تماما عن هذا الاتفاق. وأيضا هناك قوى إقليمية مثلا إسرائيل أيضا لم تكن راضية عن هذا الاتفاق. السعوديون مباشرة عملوا على إفشال هذا الاتفاق، خصوصا بعد أن الإيرانيين لم يستطيعوا، يعني الإيرانيين احتفلوا بذلك وبدأوا يتمددون في المنطقة العربية. طبعا السعوديين أشعروا الأمريكان أنه هذا قد يفتح سباق تسلح نووي، والأمريكان نفسهم قالوا. الأمير محمد بن سلمان، القادة السعوديين قالوا أنه إذا حصلت إيران على سلاح نووي أو طورت سلاح نووي فسوف نحصل على ذات الشيء وسوف نفعل ذات الشيء. طبعا كيف؟ هناك حديث طويل من الأمريكان أنفسهم عن كيف، عن سؤال كيف. فبالتالي هذا حيفتح سباق تسلح نووي في المنطقة، وهذا كان عامل جدا مهم لإفشال الاتفاق النووي المعيب مع إيران. احنا ما عندنا مشكلة ترى أنه يكون في اتفاق مع إيران، لكن بهذا الشكل كان اتفاق معيب. أيضا في الربيع العربي السعوديون استنقذوا مصر بواسطة الجيش المصري البطل، وعمل وزير الخارجية السعودي الأمير الراحل سعود الفيصل تقريبا متحدثا للسياسة المصرية والخارجية المصرية يمكن ل6 أشهر. كان موقف الملك عبد الله رحمه الله كان موقف تاريخي. في البحرين هيلاري كلينتون تقول إنه الأمير سعود الفيصل أقفل السماعة في وجهه ودخل البحرين. هذا مذكرات هيلاري كلينتون. في اليمن السعودية في عهد أوباما استصدرت قرار مجلس الأمن 2216. يعني ترى استصدار قرار من مجلس الأمن تحت الفصل السابع ترى ما تفعله إلا الدول الكبرى. السعوديون أيضا وقفوا ضد المشروع الإيراني في سوريا وفي العراق، رفضوا تسويق المالكي اشتكى طوب الأرض على أساس أنه يسوق نفسه في المنطقة العربية لأنه باختصار إيراني. كل هذه ملفات حدثت في عهد الرئيس الديمقراطي أوباما. أيضا حصلنا في عهد أوباما على صفقة أسلحة تقريبا حدثنا طائراتنا وحصلنا على قوة جوية هائلة. القاذفة الاستراتيجية F-15 السعودية الثاني بعد الولايات المتحدة الأمريكية. هذه القاذفة لا يملكها، هي قاذفة سيادة جوية لا يملكها إلا 4 دول فقط في العالم: الولايات المتحدة الأمريكية، السعودية الثاني، إسرائيل، اليابان، فقط لا غير. فمعناته هناك مساحة. وقعنا اتفاقيات مع الصين ومع الهند ومشروعات أو أخذنا داوفينج 21 في عهد الرئيس أوباما. فهذا معناته أيضا أنه هناك
مساحة كبيرة للمملكة العربية السعودية أنه تتحرك في التكتيك، لأنه حتى الرئيس الأمريكي يتحرك في التكتيك. قلنا كوينسي، عقيدة كارتر، الملفات الخمسة ثابتة، الاختلافات تجي في أمور صغيرة. كانت نظرة الرئيس أوباما اقتسام النفوذ ما بين السعودية وإيران في الخليج وفي المنطقة. ليس لدى السعوديين مانع في اقتسام النفوذ أو في كذا، ولكن أن لا يكون هناك طرف أقوى وطرف أضعف. طبعا خلال هذه الفترة كان مثل ما قلت لكم، كان الجميع فرحان، وكانت السعودية لحالها واقفة ضد مشروع أوباما الرئيس الأمريكي الديمقراطي. يعني كانت هيلاري كلينتون خاصة لما كانت وزيرة خارجية، كان نائب رئيس الموظفين في الخارجية الأمريكية امرأة اسمها هوما عابدين، أمها صالحة عابدين، عضو في تنظيم الإخوان الدولي، كانت هي التي تدير الخارجية الأمريكية، ولذلك أقفل السماعة في وجهها الأمير سعود الفيصل. استطاعت السعودية مع أول يوم في عهد الرئيس الأمريكي ترامب، اللي كان يرعد ويزبد في الانتخابات الأمريكية، وخصوصا بعد الإهانات التي تعرض لها الرئيس أوباما من قبل الملك عبد الله ومن قبل الملك سلمان. الملك سلمان تركه في المطار. فأي تغير في السياسة الأمريكية يقابله تغير في السياسة السعودية، فأنت تتفق وتختلف على حسب ما تقترب المصالح الأمريكية من المصالح السعودية. طبعا جاء الرئيس ترامب بعد أن عرف وزن السعودية في البيت الأبيض، كانت أول دولة يقوم بزيارتها المملكة العربية السعودية، واجتمع لأجل ذلك 56 دولة عربية وإسلامية، تأكيدا على أن المملكة العربية السعودية هي مركز الثقل العربي والإسلامي. احنا قلنا في الرؤية السعودية تقول انها مركز الثقل العربي والإسلامي في العالم، انها القوة الاستثمارية العالمية، انها الموقع الاستراتيجي الفريد في العالم. هذه هي الثلاث الركائز الكبرى في رؤية 2030. طبعا حدث انه مزق الاتفاق النووي، وكأن هذا الشروط التي وضعت كأنها كتبت في الرياض، الشروط التي وضعت على إيران كأنها كتبت في الرياض، وعانت إيران وما زالت من حصار كبير خانق. السعوديون تقاطعوا مع سياسة ترامب في كثير من الملفات، اختلفوا في بعض الملفات، هذا طبيعي، لكن في الأخير بقيت الخمس الملفات اللي أنا قلت لكم عليها، الخمس القضايا الكبرى هي الملفات الثابتة. وبالتالي الأخوان اهتمامهم ببايدن يعتقدون أنه إذا جاء بايدن أنه ربما تكون هناك موجة للربيع العربي ولإحياء الاتفاق القديم لهم مع إيزنهاور، وخصوصا أنه في سيناتورز. يعني دائما أنا لا أتفائل بأي عربي يكون موجود في مجلس النواب أو في الكونغرس أو في الإدارة الأمريكية. اعرف أنه أي عربي يصل إلى هناك سوف يضع السعودية ومصر والأمة العربية والإسلامية هي عدو أول. المثال على ذلك رشيدة طليب والهان عمر وهوما صالح اللي كانت مع هيلاري كلينتون، كل هؤلاء مع النكسات التي تعرض لها التنظيم على يد المملكة العربية السعودية وعلى يد مصر وعلى يد الإمارات، يحلمون في أنه بايدن إذا جاء يعيد هذه الموجة. طبعا يعيد الاتفاق النووي ويعيد الربيع العربي، ويمنع مثل ما يقول بايدن، يقول أنه سوف يمنع صفقات الأسلحة عن السعودية وسوف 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 وسوف. أنا أتحدى أنه بايدن يمنع صفقة عن المملكة العربية السعودية. أولا الاتفاقية اللي احنا تكلمنا عليها 450 مليار، هذه اتفاقية ل10 سنوات، يعني كل سنة يكون فيها 10 20 30، بل إنه بعض الصحف الأمريكية تقول ترى ما وصل. طبعا الناس اللي تفكر إنه حمل في طيارات، هذا كلام فاضي. تقريبا وصل منها يمكن 50 60 مليار، كلها مشتريات سعودية، كلها استثمارات سعودية واستثمارات ناجحة. الأمريكان أيضا استثمروا في المقابل في الداخل السعودي تقريبا فوق 60 مليار دولار، والصينيين أيضا والروس أيضا، وكل هؤلاء الدول الكبرى تتقاطع مصالحها. طبعا كل هذا بايدن لن يستطيع، لأنه أمامه الخمس الملفات هذه لن يستغني فيها عن المملكة العربية السعودية. إذا أراد الاستغناء وأراد الانقلاب على اتفاقية كوينسي، وأراد الانقلاب على عقيدة كارتر، وأراد الانقلاب حتى على الاتفاق النووي، الاتفاق النووي سوف يجدد، ولكن لن يجدد بالشروط السابقة، لن يجدد بالشروط السابقة، لأنه الخوف الأمريكي مو بس عشان عيون السعودية وبس، لا،
حتى لا يكون هناك سباق نووي في المنطقة. مصر سوف تحصل على سلاح نووي فيما لو حصلت عليه إيران، لو ما حصلت عليه السعودية، وإسرائيل لن ترضى بذلك، تركيا أيضا تفكر في ذلك. فأنت في منطقة ملتهبة، ووجود السلاح النووي في هذه المنطقة قد يكون خطر حتى على الأمن الأمريكي وخطر على إسرائيل. نرجع لسؤالنا، إذا خسر ترامب هل ستخسر المملكة العربية السعودية؟ في الحقيقة السعودية لن تخسر شيئا إلا إذا كانت خسارة الأمريكان أكبر. إذا خسارة الأمريكان أكبر فالسعوديون سوف يتحركون بطريقتهم، نذهب إلى الصين وإلى روسيا، لدينا خيارات للسعودية، خيارات كثيرة جدا في المنطقة. هذا لن يفعله بايدن، الذين يتخيلون ذلك لن يفعلوا، سوف يتحرك هذا إذا فاز، وطبعا فرص فوزه لا أعتقد أنها كبيرة جدا. تحرك في التكتيك، يختلف الأسلوب، لكن الثوابت، الجبال الثابتة، الثوابت اللي أنا قلت لكم عليها في بداية الحلقة سوف تبقى موجودة. في الأمن يختلف على قضية فلسطين، السعودية ترى أنه لا بد من أرض فلسطينية عاصمتها القدس الشرقية، هذا احنا مبدأنا وموقفنا، ما يرضاه الفلسطينيين سوف نرضاه. لن يكون هناك غلبة لإيران أو لتركيا في الإقليم في مقابل المشروع العربي. المشروع العربي يجب أن يكون قوة إقليمية موحدة بوجود السعودية والإمارات ومصر، وإن شاء الله يكون في الجزائر، وإن شاء الله يكون في المغرب، وإن شاء الله يعود العراق وسوريا. كل هذا سوف يقوي النواة العربية الصلبة في مقابل القوى الإقليمية الأخرى. لن يحدث خسارة للمملكة العربية السعودية. الخسارة الحقيقية المضاعفة هي للإخوان، هم يخافون مضاعفة خسائرهم. مضاعفة خسائرهم كيف؟ أنه يصبحوا تنظيم إرهابي. ترامب ممكن طبعا كان في معارضة من الإدارة الأمريكية، هو كان في معارضة من تيلرسون وزير خارجيته الأسبق، ومن بعض الكذا نصحوه أنه ترى حزب الإخوان موجود في بعض الدول، ويقصدون تركيا ويقصدون قطر ويقصدون كذا. طبعا هذه موازنة للدور الوظيفي. الإخوان يتحالفون حتى مع الشيطان، حتى مع الشيطان. يعني الإخوان في مصر عندهم استعداد يتحالفون ترى مع أثيوبيا، وهم متحالفين معها، مع إسرائيل، مع أمريكا، للإضرار بالمصالح العربية، بالمصالح الكذا. يريدون السلطة. طبعا كونك أنت تريد السلطة هذا ممكن طموح يعني مشروع، لكن هو يريد السلطة على جثث وعلى تفتيت وعلى تقسيم الدول العربية، تنفيذا لماذا؟ لبرنارد لويس اللي هو وضع خرائط تقسيم الشرق الأوسط. أنا أطمن لأنه حتبدأ الميديا فيما يخص الانتخابات الأمريكية وحيبدأوا يتكلموا على أنه ترامب خسر أو فاز أو أنه كذا وأنه السعودية وأنه لا تصدقوا هذا الكلام. هذا الكلام مجرد يعني دعاية بايخة جدا يتحلم فيها حالبين زي عبد الباري عطوان. السعودية مر عليها رؤساء ديمقراطيين وجمهوريين، بل بالعكس، يعني في عهد كلينتون وفي عهد أوباما ربما حصلنا على صفقات لم نحصل عليها في عهد بعض الرؤساء الجمهوريين، لأن السياسة الأمريكية هي في الأساس هي سياسة دولة عظمى. في الأخير قلت لكم لا يتعامل الرئيس الأمريكي إلا في حدود التكتيك. نعم هناك في هيومن تاتش، في لمسة للشخص الرئيس، لكنها ليست اللمسة التي تعد انقلاب جذري في المنطقة. لايك وسبسكرايب إذا عجبكم الفيديو، ونلتقي بإذن الله تعالى على خير في حلقة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.